Coucou les filles, j'espère تكونوا كامل لاباس وعلى خير. على بالي طولت عليكم mais الله غالب، راني chargée، programme تاعي chargé في القرايه، على بها ما نطول عليكم. والله ما عندي الوقت، mais normal، سمحولي، من يكون عندي الوقت هاني نزوركم وزوروني وخلاص. Bon، اليوم نجيتكم une nouvelle vidéo اللي يهضر على la marque Oriflame ولا المنتجات اللي راهم عندي اليوم في الدار من la marque Oriflame. منتجات Oriflame magnifiques، حوايجهم كما تشوفوهم بنات في الكتالوج تلقاهم في الواقع. Par exemple اي حاجه تلقاوها في الكتالوج هي كي تجيكم تقولوا يا سبحان الله هي بدلت شفتها في la photo. المهم، بلا ما نطول عليكم الهضره، اليوم قلت لكم جبتكم منتجات اللي راهم عندي اليوم برك في الدار. البنات لازم تشوفوهم وتعطيوني رايكم فيهم، ولا ما عجبتكم تقولوا لي بلي ما عجبتنيش، نتقبل كلش malgré ماهيش تاعي، راهي شركه ماهيش في الجزائر مره. المهم البنات، اللي ماهيش، بلا ما ننساو، اللي ماهيش abonnée تابونيني، اللي تشوف فيا اول فيديو اول مره نقول لها مرحبا بيك في العائله تاعنا الصغيره هذه. L'essentiel، نبداو بسم الله. هذه هي البنات la première commande، ها هي. نبداو بسم الله. عندي هذا البنات blancheur، ها هو كيما راكم تشوفوا فيه. هذا البنات 15 jours برك تلقاو la différence ما بين سنيكم كيما كنتو وكيما راهم. ها هو، والطلبيه عليه بكثره بزاف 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 البنات، مليح وننصحكم به كامل. كنت تلقاوه تسمى ماشي غير عندي انا، اشريوه ماكمش رايحين تندموا. هذا عليه la commande بزاف بزاف. Déjà لهنا راهم عندي غير زوج اللي قلت لكم بنات بقاو لي، مازالوا ما داوهمش هما ليهم، هاهم هما اللي داوهم واللي مازالوا البنات. هذا coconut oil تاع زيت جوز الهند اللي هدرت لكم déjà عليه من قبل، mais هذا ريحته magnifique، vraiment magnifique. ريحته تقول لك تاخد. انا كون جيت ماكله كون كليتو parce que انا نموت على noix de coco، سما هايل هذا. ها هو البنات القرعه تاعو كيفاه جايه. هذا بالنسبه تاع هذا هو spécial شعر البنات، ما ماهوش تاع ال corps ولا، mais normalement تقدروا. ها هو هذا ثاني داوه البنات اللي هذو سما تاع اللي مازالوا عندي. عندي هذا البنات، هذا تاع The One mascara البنات. هذا يطلع ويكثف، وش راح نقول لكم، هايل هذا. Déjà داتو صاحبتي وعجبها، ودوك هذا تاع بنت خالي، بلا ما نساو تحيه ليهم كامل، نحبهم ونموت عليهم كامل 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 من كبيرهم لصغيرهم. هذا البنات ها هو من la marque Jordan Gold، ها هو هذا correcteur البنات، ها هو correcteur. هذا البنات نتاعي انا tellement عجبني قلت له ما نديش ليا انا. هذا correcteur من Jordan Gold. هذا ثاني البنات هذا روعة، déjà راني جربته المرة اللي فاتت وكانت النتيجة هايلة. نروحو la deuxième commande، ها هي. بسم الله. هذا البنات ها هو، ما على est-ce que يبان ولا ما هو. ها هو هذا البنات anti-cernes en même temps anti-rides. هذا البنات ها هو، هاو كيفاش جاي. هذا هايل هايل عن تجربة، يعني مانيش نهدر على هايل وما هايل يعني بلا تجربة، ولا نشوف la boîte تعجبني نقول لكم هايل. Vraiment هايل هذا. شريته ميمة. Déjà عجبها، وهذا la deuxième تاعها عجبها، و en plus de ça راهو برومو، سما خطفت منه. هذا البنات سما يتباعوا، يكون plus 25 ولا plus 40، سما اللي يكون عندها les cernes اي تشري، واللي يعود عندها les rides في عينها تاني تشري، ويوالمها بزاف بزاف. هذا البنات علامة اهو. وعندي تاني عندي هذه ال fond de teint من The One، يا ربي راهي تبان لكم برك. ها هي البنات، هذه fond de teint، هذه تاعي، هذه شريتها ليا انا، كانت عندي وحده وتكوموندي وعجبتها وحده في البوس، كنت دايرتها سقساتني، قلت لها voilà ها هي، وكومونديتها من عندي وجبتها لها، وزدت شريت هذه حنخبيها en cas où خلصت لي الاخرى وما نلقاش ولا ما عمباليش. المهم en tous les cas عندي وحده يعني نستعمل فيها، وهذه la deuxième. شوفوا البنات هايلة من The One، و la couleur تاعها ولا ها هي ما هي بيضاء، ما عمباليش est-ce que تبان لكم ولا، ها ما هي بيضاء ما هي سمراء، وفيها toutes les numéros اللي حبت. ها هي وكاينه البنات هذه، ها هي هذه البنات aussi fond de teint، mais هذه spécialement، سمحولي، هذه spécialement تاع اللي عندهم الدسه ولا هذوك البقع البنية اللي تجيو في الخطوط ولا النيف ولا، المهم حنا نقولوا لها الدسه. هذا جربته وحده وقلبت لي la réponse، قالت لي بدا ينقص لي، دوكا كومونديتو وحده جبتو لها. ها هي، هاي كيفاش جاي البنات، كيما هذيك تاع The One. ها هو هذا قلت لكم امام في هذا 10 en un البنات، ماهوش غير تاع الدسه ولا، mais ينحي الدسه علامة ثانية فيه. وعندي هذا المقشر تاع الجسم، ها هو سبا، ان شاء الله يا ربي بركم يبانوا لكم الحوايج. هذا تاع بنت عمتي هاجر اللي نقولها نحبك بزاف هاجر، ربي يهنيك ان شاء الله. هذا مقشر مخدوم بال واسمها يا ربي الزنجبيل واللوز. الزنجبيل واللوز، وحنا البنات معنا واش نقولوا في الزنجبيل، وهايل البنات vraiment هايل. هذا جربته وحده، داتو سما نقولوا في ال trousseau تاعها، وسما كي عجبها بنت عمتي زدت شريتو. ها هو. وعندنا aussi الختام البنات، الختام بهذا هذا ال fard à joues، هذا aussi من Giordani Gold. صبروا نحلو لكم باش تشوفوه mieux. هذا البنات ها هو، ها هو، شوفوا كيفاه. هذا جاي على شكل حبيبات، زعما فيه البرونز وفيه ال fard à joues وفيه en même temps highlight. زعما كي تحبي ديري ال highlighter تهزي l'argenté، الحبيبات l'argenté ولا la couleur اللي حابة ديري بها ال highlighter تاعك. هاي la boîte تاعو كيفاش جاية دايرة. هذا البنات هذا انا عندي منه déjà زوج، لقيتو داروه déjà promo، و برومو تاع 50%، سما هو يكون دا يولي لكم دا. المهم ها هو، قلت لكم عندي زوج، واحدة نستعمل فيها وواحدة راهي خبيتها déjà en cas où خلصت لي ولا نحب نخبيها. ها هي. ولي la commande البنات، باش يكون في حسابكم عليه بزاف. وصلت كي عدت ن commander يقولوا لي بلي خلاص، راكم t'imaginer tellement عليه الضغط بزاف وبنات بزاف عجبهم. هنا البنات لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله يكون عجبكم. ولا la semaine prochaine ان شاء الله توجد ولا تجيني la troisième commande ولا. المهم راني نزيد نعزلكم، وفيها des choses بزاف هايلين على هادو، ماشي على هادو mais un autre produit ماشي هادو. وان شاء الله يا ربي تعجبكم la vidéo. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا like، واللي ما عجبتهاش normal دير لي pas like. وش حنقول لكم، تحية خاصة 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 لسيمو وسيم اللي يقول لك ديري له ال pistache والشيكولا وديه وين تحب. راني جاية نقول له وسيم نجيب لك ال pistache والشيكولا ونجيبك معايا لهنا. هذا ما كان البنات. المهم تهلاو لي في رواحكم، واذا طولت عليكم سامحوني بزاف. نتهلاو في رواحكم وسلام.